غتكونوا كاملين شفتوا ال live ديال امين رغيب على سناب وتصاور البنات اللي كتلقى تصاور الفيديوهات، تصاور الفيديو، منين دخلوا هاد الناس، منين خداو هاد الشيء. بزاف د الناس هضروا في هذا الموضوع. اليوم غنشرحوا كلشي. بداو اول حاجة، امين رغيب قال باللي شي واحد هكا سناب شات وهز تصاور وحطهم، وهذا الشيء يمكن ماشي صعيب وماشي سهل باش يدار، حيت اغلبية الناس كيبركوا في مجال دون الله وكيتيليشارجيو اي حاجة، وهذا الشيء راجع للثقافة ديالنا في هذا المجال ما كايناش، تقريبا منعدمة. ولكن واخا هكاك ما نساوش باللي كاينين بنات هما اللي كيبيعوا تصاورهم وحتى هما محطوطين في هاد l'application. المهم هذا اللي دا دوك التصاور في اغلب غيكون يا اما من شي lien دخلوا له دوك البنات وهزهم، وهز les mots de passe اللي مسجلين في التليفون، ولا شي application تيليشارجينا خارج بلاي ستور وتحت منها كتكون application اخرى اللي هي مني منها كياخذ les mots de passe وكلشي. باش نحميو راسنا من هادشي، اول حاجة غادي تدخلوا لجوجل كروم ولا اي متصفح كتخدموا به، وغادي تحيدوا له l'accès للتصاور و localisation وديكونيكتيو منه حتى جيميل، ما تخلوش وسط منه جيميل محلول او لا اي compte ماشي غير جيميل. ثاني حاجة غادي تحيدوا l'accès لذاك ال browser نيت ما انستالي شي application. وحاجه اخرى، ما تيليشارجيوش application من خارج بلاي ستور ولا اب ستور. خليني من داك واتساب كيحيد اخر vue، لا واه ما يشوفنيش حتى بعد غدا وشحال ما فهمتش انا داكشي. ما تيليشارجيوش application من خارج بلاي ستور، حيت انت ما عارفش المصدر ديالها وما عارفش المطور ديالها شنو داير في وسط منها. تيليشارجي من بلاي ستور واب ستور. دوزو لهاد الضجة اللي ناض. وفين كاين هادشي اللي قال امين رغيب؟ هاد التصاور هادو كاينين في واحد l'application اللي دايرة بحال جوجل درايف ولا ميجا، كتعطيك stockage فين تستوكي تصاور الفيديوهات ديالك، كتعطيك واقيلا 5 جيجا. هاد l'application عندها اكثر من 5 المليون téléchargements و2.5 على 5 في التنقيط في بلاي ستور. وهاد l'application كاينه في بلاي ستور واب ستور، كاينه فيهم بجوج. فهاد l'application يمكن لك تحط تستوكي اي حاجة وتخليها publique، يعني اي واحد يمكن له يشوفها. وهاد التصاور اللي محطوطين اللي قال امين رغيب محطوطين publique واي واحد يمكن له يشوفهم. ملي دخلت لهاد l'application لقيت باللي هاد التصاور هادو اللي هضر عليهم امين رغيب في الاصل راهم قدام، محطوطين في العام اللي فات، وكاين اللي شافهم ولكن الاغلب ما كانش عارف باللي هادشي كاين. حتى قال امين رغيب، وهذا خطا اللي داروا وما عجبنيش الحال باللي قالها ملي قال هادشي ملي نوض هاد الروح، حيت الاغلب مشى قلب على l'application ولقاها وتيليشارجاها وشاف ديك. ولقيت باللي les commentaires اللي كيكومونطيو تما الناس يلاه كيكومونطيوهم دابا، يعني واخا داكشي كان محطوط شحال هادي ما كانش كان مسوق له. والاغلب حيت هاد l'application كيخدموها في اسيا بزاف، حنايا عندنا هنا ما معروفاش، قليل اللي عارفها. هاد l'application هادي راه كاينه في بلاي ستور وكاينه في اب ستور كما قلت لكم، وراه شحال من واحد حطها، يمكن لكم تمشيو تقلبوا الا بغيتي تشوفوا. المهم انا ما نعطيكمش ديك l'application وما كنصحش شي واحد يمشي يشوف داكشي حيت ما فيه ما يتشاف اصلا. اللي كيبان لي انا من هادشي كامل، من هاد الضجة هادي كاملة اللي نايضه، ما مستافد حتى شي واحد، لا امين رغيب لا دوك الناس اللي كيهضروا على هادشي اللي كيقلبوا على les vues، لا حتى شي حاجة. اللي مستافد من هادشي هو مول l'application، مول l'application اللي عامرة اشارات. اللي كيبان لي انا مستفيد الوحيد من هادشي كامل هو مول l'application، حيت عامرة اشارات وشحال من واحد تيليشارجاها. يعني الرابح الاكبر هو المطور ديالها ولا الشركة، ما عرفتش انا واش الشركة ولا المطور اللي مصاوبها، ما عرفتش. المهم هو المستفيد الوحيد من هادشي كامل. الحاجة الوحيدة اللي غنستافدوا من هاد الضجة هادي اللي نايضه هو انه خاصنا نبداو نردوا البال، وخصوصا البنات. ما تبركيش على lien انت ما عارفاش منين جاي، ما تيليشارجيش شي حاجة من خارج بلاي ستور، وما تخليش تصاورك في اي كلاود، ماشي اي كلاود ديال الايفون زعما، ما تخليش تصاورك في cloud كما كان سناب ميجا جوجل، حتى ديك جوجل فوتو تينا ما دخلهاليش للراس، حيت ما تحط تيش تصاورك تما، تصاورك حطهم في clé USB، حطهم في carte mémoire، خليهم في التليفون ديالك، هادشي اللي كاين. ما تخليش تصاورك في cloud. واي حاجة اللي مهمة بزاف ما تخليهاش في cloud، حيت انترنت واحد البلاصة اللي ما مسيكوريزياش بزاف، واغلبيه ديالنا كيخدم اندرويد، وانتم عارفين الاندرويد باللي راه ما عرفتش كله مزلع، يعني يمكن لاي واحد يدير اي حاجة بغا فيه. بالعكس ايفون كيعاونك واحد شوية، مسيكوريزي واحد شوية على اندرويد. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، ما تنساوش like وكتبوا شي commentaire قولوا لي شنو بالكم في هادشي، وتهلاو.